دي حاجه تانية عشان مش يعني عايزه بتتكلمي على الجنس بمستملاته بقى، مش اي جنس، بتتكلمي على الجنس اللي فيه ثقة، اللي فيه حب، طبعا، اللي وفي عطاء متبادل، وفي فهم ما بين كل واحد واحتياجه. وعايزه امسك هنا بقى ونروح حته صغيره كده اسمها لغات الحب. سمعت انا حضرتك في حاجه اسمها كتاب بتاع دكتور جون جوتمان اسمه 5 languages of love او 5 love languages. لو احنا عرفناها مش كده 5 لغات للحب. الراجل ده كتب ايه؟ بيقول ان في 5 لغات للحب، واللغه معناها هي طريقه التعبير. ففي الكلام، ودي اللغه الاولى للستات جنرالي، لكن في بعد كده زي ما قلنا ان في رجاله وفي ستات، فبنحاول نعمل لهم تعميم. لكن في بعد كده شخصيات بقى. فبنقول في العام الستات بيحبوا الكلام اكتر. الكلام مش بس يا حبيبتي ويا حياتي ومش عارفه بحبك وعشان الكلام ده بعد شويه بيبقى خلاص اوف بقى ماشي، لكن ايه، كلمات التشجيع، كلمات الاطراء، لو سمحتي وشكرا وتسلم ايديكي، وهي كمان ربنا يخليك وتسلم ايدك والكلام ده كله. دي حاجات بتغذي اللي هي الكلمه الحلوه، الكلمه الطيبه اللي ربنا امرنا بيها. احد اصدقائي الروائيين كنا بنتكلم عن اللغه والكلام، قال اللغه هي الحياه. اللغة هي الحياة. نعم. حلو قوي. بمعنى انه احنا بنعيش كل حياتنا بالمعاني. يعني الحب بعيشه بالمعاني، الشجاعة بالمعاني، الخوف بالمعاني، التشجيع بالمعاني. فاللغة، الكلمات يعني بتخلق الحياة، بتسود الحياة، بتنور الحياة، بتعبر عن الحب، بتسبب الملل. يعني اللغة مش بس حاجة مهمة، بذكاء تكون اللغة هي الحياة. ده كمان هي طبعا. بس تخيل بقى ان في لغتين، اللغة اللي انا بتكلمها مع الناس واللغة الداخلية جوايا اللي انا بفهم بيها الحاجات. فهو ده اللي احنا بنحاول نفرقه للناس. فاللغة الاولى جنرالي للستات هي لغة الحوار او الكلام الايجابي اللي يبني الانسان ويزود ثقته في نفسه ويخليه عايز يتقدم وعايز يدي عينيه للاخر. وفي رجاله كتير بتبقى محتاجه ده كمان، مش بس الستات. اللغه الاولى للرجاله هي الفيزيكال تاتش. اوكي، فهو ده السيستم، هو ده اللي ربنا خلقه. الفيزيكال تاتش عند الراجل اقصاه، اللي هو اجمل حاجه، هو شايف ان هي اغلى حاجه بيديها، هو العلاقه الحميمه. اوكي، الست ما بتبقاش ده بنفس القدر بالنسبه لها. فدايما عدم الفهم بيجي بان الراجل بيحس ان هو لما هي دي ست ده هو اداها اغلى ما عنده، اكتر حاجه هي ممكن تبقى عايزاها، وهي ما بتبقاش فاهمه ده. فبتبقى فاهمه ان هو مش عايز غير اللي هو عايزه بس. وبالتالي بيخلق سوء تفاهم، فان هي مش فاهمه ان هو بيديها اكتر حاجه بالنسبه له ذات قيمه. الفيزيكال تاتش اللي الست بتقدره هو ما قبل الكلام ده، لان بعد كده هو بيؤدي لده. اوكي، فده كأنه الاندنج او الختام او الفيونكاية الاخرانية، لكن ما هواش الاساس بالنسبة لها. لما بتتعلم كمان بعد كده ممكن تاخد بقى قيمة اعلى طالما ان ده حصل في اطار كويس بما يرضي الله. فدي اللغة الثانية. الاولى بالنسبة للراجل، لكن برضو بنحذره ان ما تغفلش اللغة اللي الست بتفهمها وبتقدرها وبتبقى عايزاها، وحاول تتكلم باللغتين. وهي كمان ما تغفليش الجزء بتاع الرجل، وحاولي تتكلمي معاه اللغتين. اللغة الثالثة بعد كده او الراجل عايز فيزيكال تاتش اذا برضو جنرالي جنرالي ده مباشر. يعني بيبقى عنده الشكل، بيبقى هو في الفيزيكال تاتش مباشر، مش معني قوي باللف والدوران. ما بتبقاش ملف، هو مش لف دوران. تخيل انت بتقول ايه، انا عايز اوجه ابني. خلاص، انا ابني ده سنسيتيف، ما ينفعش ان انا اعلي صوتي. لما بعزعق بيفقد تركيزه وما بيعرفش يعمل. لما انا اوطي صوتي يبقى انا كده بلف وادور. هل انا كده بلف وادور؟ لا، يعني انا بعمل ايه اللي يناسبه. انا يبقى دي ما اسمهاش بقى لف ودوران، وما اسمهاش ان انا بعمل حاجه. اسمها ان انا ربنا اداني امكانيات والآخر اداله امكانيات. حياتنا ونجاحنا هو توظيف هذه الامكانيات عشان احنا الاثنين نبقى مبسوطين. فما ينفعش ان انا اسميها اني بلف وادور بالنسبه للراجل. لا، يبقى انا هقول نفس الحكايه بالنسبه للست، وده مش هيلثي، مش صحي ان الناس تبتدي تفتكر كده. لان انا هقول ايه، طب خلاص انا عايزه كلامه بس، انا وجع قلبي ليه؟ فهمتني؟ فما ينفعش نقول كده. خلي بالك ان الميثاق الغليظ ده اساسه ايه؟ ان احنا ارتضينا ان نلبي احتياجات بعض داخل علاقة شرعية. فلما حد منا يبخل انه يعطي الاخر احتياجه، ده افتراء. يبقى انا كمان بزق الاخر، ايا كان الاخر رجل او امرأة، انه يعمل حاجة لا قدر الله وحش، او احطه في موقف ضعف، او احطه في موقف ذل. ومين هيقدر يتحمل هذا الحساب؟ لو الناس تتحمل خلاص تتحمل. الحاجة التانية الكواليتي تايم.
دي طبعا مسجوله عندنا في بلدنا ما بنشوفهاش. يعني ايه الوقت اللي انا اقضيه مع الزوج بتاعي او الزوجه بتاعتي علشان نقعد مع بعض مركزين مع بعض، من غير تليفونات ومن غير تلفزيون ومن غير خالتي ومن غير المشاكل والعيال وما اعرفش ايه ومن غير مشاكل الشغل والكلام ده، من غير تلفزيون ولا محمول ولا لابتوب ولا اي حاجه، مع العلم ان كل الحاجات دي بتبوظ الاكسيتوسين وافرازه، عشان يعني اللي عايز ينبسط يعرف الحاجات دي ما تنفعش، والاضاءه العاليه والتكييف الساقع كل الكلام ده يبوظ الاكسيتوسين. اوكي، فاللي عايز يحس بنشوه وسعاده ويسعد كل حاجه يهدي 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 زي الافلام ما كانت بتعمل زمان. ذيس از ترو، واكتشفوها علميا ان كل الحاجات دي هي بتنبه الجزء اللي هو في المخ اللي هو اسمه النيو كورتكس، اللي هو الجزء الامامي اللي في النواصي، وده بينهبت او بيقلل افراز الاكسيتوسين. الاكسيتوسين بيفرز كمان لما البني ادم يعمل اعمال فيها ايثار، يعني لما طبطب على حد كبير في السن او طفل او حاجات زي كده بيفرز ناتشرال، عشان كده بتلاقي البني ادم عنده حب وميل انه يعمل الحاجات دي. فيبقى كواليتي تايم معناه ان انا بقضي وقت مع هذا الانسان، اعرف ما انا كل يوم بروح الشغل او باجي من الشغل او انا بقابل فلان او علان يبقى حدث عليا تغيير، لكن احنا بنفترض ان فلان اللي انا اتجوزته من 10 سنين ليه؟ ما هو بيتغير، احتياجاته بتتغير وافكاره بتتغير ومشاعره بتتغير، يبقى لازم اقعد معاه. هي كمان الست حتى لو طول النهار قاعده في المطبخ زمانها باظت، لكن احتياجاتها بتتغير، فاني اقعد مع هذا الانسان وادي له هذا الاهتمام ونعمل حاجه مشتركه او ندور على حاجه مشتركه، نهزر نتكلم نلعب كوتشينه يا سيدي، نصلي نقرا قران، ايا كان، مش لازم في اتجاه معين. ده حاجه مفقوده من لغات الحب بالنسبه لنا. اللغتين التانيين عشان نرجع بقى كلامنا، اني اتقبل الهدايا، مش بس اني ادي الهدايا، اني اقبل الهدايا، لان لو انا حد ما بحبوش مش هقبل منه هديه. اوكي، فاني اقبل هديه معناه اني بقبل الانسان ده كمان وبعبر له عن ده. نجيش بقى حد يجيب له البارتنر بتاعه ولا زوجته ولا ايه النيله اللي انت جايبها دي انا ما بحبش اللون يا جماعه مش كده ماشي. او هي تجيب له، انا ما بحبش حد يشتري لي حاجتي انا بشتري حاجتي في حته معينه، حاجه الكبسات السخيفه دي حاجات بايخه جدا جدا جدا، ماشي، بتحسس الاخر انه مش محبوب وانه مش مرغوب فيه وانه مرفوض، وبالتالي يبتدي ردود افعاله تبقى سخيفه. اخر لغه بالنسبه لنا دي بقى الشطار فيها الرجاله برضو، الاكت اوف سيرفيس. تخيل بقى الخدمات، يعني ايه؟ انا مثلا دي بشوف الاثنين لما تبص لها، الاكت اوف سيرفيس الست اللي بتغسل ده اكت اوف سيرفيس، يعني دي خدمه هي بتقوم، هي ما بعملهاش بقى يا دي النيله كاتهم القرف، مش كده. انا بعملها لان ده تعبير عن الحب، رعايتي للزوج ده تعبير عن الحب. هو منه يروح شغله ويجي اخر النهار عشان يجيب لي فلوس ويصرف عليا انا وولادي، ده اكت اوف سيرفيس، دي خدمه هو بيعملها تعبيرا عن الحب. اني اعمل الاكل، اني اروق البيت، ان حد ياخد العربيه يوديها الميكانيكي، ان حد يلاقي الولاد عيانين، يعني ان الزوج يلاقي الزوجه تعبانه يبعت يجيب اكل من بره. عارفه المشكله اللي بتقابل الرجاله في الموضوع ده ايه؟ انه بقى كتير جدا من الرجاله دلوقتي بيعملوا الاكت اوف سيرفيس بتاعهم، بيخرجوا يشتغلوا والاكت اوف سيرفيس اللي بتعمله الست اللي هي المفروض فيه بتعبر عن الحب ما بقاش بتعمله الخدام. ماشي، خلينا نقول بقى ان الاكت اوف سيرفيس او اي حاجه في الدنيا مش لازم تكون في ريجيد فريم، يعني مش لازم تكون حاجه هي كده. احنا بنقول اكزامبل، في زي ما بنقول جنرال حاجات تعميميه، في حاجات خاصه. في ست ما تحبش تطبخ، انا واحده ناس ما بحبش اطبخ، فلا حد عايز يقول لي اكت اوف سيرفيس ده مش هعمله عشان نبقى متفقين. فهنا انا بعمل ايه؟ بيبقى لازم يكون في حوارات في الحاجات دي. الاول لما كل اللي بيحصل في الخطوبه ان البني ادم ناتشرالي بيتكلم ال5 لغات، فتلاقيه بقى واقف بورد تحت البلكونه وبيغني وبيقول كلام وبيروح ويودي مشاوير وبيجيب هدايا، والست نفس الحكايه. بعد كده يحصل ايه؟ يحصل ان اللغه اللي كانوا شايفينها اللغه السائده في البيت اللي اتربوا فيه تسود. تمام. فاللي شاف اهله ما بيكلموش بعض وما بيقعدوش مع بعض وكل واحد قاعد في اوضه هيعمل كده مع مراته، فهي تبص تقول لك يا عم ده كان بيعمل كده، امال دلوقتي في ايه؟ اللي شايف ما فيش حوار هيبقى ما فيش حوار، اللي شايف ان كل تعبيره عن الحب هو خدمات فقط لا غير. طب ان افرض الزوجه دي بتحب الكلام او بتحب كذا، ايه اللي يحصل؟ كأن 2 واحد ياباني وواحد هندي او ايا كان، والاثنين عايشين مع بعض في نفس البيت، يحصل ايه؟ قول لي انت. هيتكلموا عربي، مش هيتكلموا حاجه خالص كل واحد بيتكلم لغه التاني مش فاهمها. ولو مش فاهمها معناه ان دي لغتي، يعني انا عشان انت تحبني انا مش هفهم الا كده،
فلما تعمل ايه انا مش فاهمه اللي انت بتقوله، انت بتكلمني لغه تانية وانا نفس الحكايه، وبالتالي الاثنين يتسابوا جوه البيت جوه العلاقه، كل واحد حاسس انه ما بيتحبش وان التاني مش مقدره وان ما حدش فاهمه وان مجهوده رايح سدى. فتيجي تلاقي الزوجه بتقول لك ايه، انا طول النهار اقول لك يا حبيبي وتسلم ايدك وربنا يخليك لي، وانت عمرك ما بتقول لك ما انا رحت وجبت لك ما اعرفش ايه ووصلت لك امك فين. هو بيتكلم بلغه، هي بتتكلم بلغه، هو مش شايف ان الكلام اللي هي بتقوله مهم، هو لانه لا يشبعه، هو عايز لو هو تعبان هي تبقى تاخد العربيه الميكانيكي او تودي العربيه تغسل، او هو تاخد الولاد التمرين مثلا، وهي شايفه ان هو نفسها انه يطبطب عليها او يقول لها يا حبيبتي او فاتنين بيتكلموا لغتين مختلفتين مش مقدرين.